أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ما شاء الله. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله بركة في صوتك. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وسيق الذين اتقوا ربهم إلى وسيق الذين اتقوا
الله